Oui البنات، مساء الخير عليكم. هاي 10:30، هذا وين كملت الطعام. شفتو هاد الفيلتر؟ قلت ولا غير نسيي، عمري ما سيتو. راني نبان كي متحول. شوفوا الحواجب خشنهم لي، الوجه رسمهولي، وهنا بصح هنا منا هكا تباني راجل. لا لا، حتى هنا تباني راجل. تحسبوني بربي غير تقولش راني راجل متحول. شوف، وجدت طعامي تيشهي، عمرته بزيت الزيتون. ويا المكياج تاع العينين شباب، صبروا ولا غير المكياج تاع العينين شباب. المهم حنتعشى. ساما ما حبش يتعشى، كل الباستا. ميمي كلات الباستا، باقي انا ويونس وياسين. ياسين هو يقشر في البيض راح يحط، وانا درتو في التقليد تاع التقليد تاع التقليد تاع التقليد. امني ولا بوكلي حواجبك اصلا ما يتبوكلاوش. اللي قلتي لي مقبل على الحواجب، مادام ما نسيتكش، غدوه كندير live ونماكيي نوريهم لك. شوفي الشيب، شوفوا الشيب. ما جاوبتونيش في les commentaires، انا وعجبني الشيب، نخليه ولا نحيه؟ والله لو عجبني. هذا ولدي، انا وليدي ما ياكلش بياض البيض، ياكل ما ياكلش صفار البيض، وانا نموت على الصفر. شكون اللي كيما انا؟ الصفر والرايب. ولو كان نقول لكم واش درت مع الطعام. تحياتي للجعاده. الجعاده واش من بلاصه؟ بكري كانوا يقولوا لنا لي ياكل الطعام بالبصل كيما الجعاده، بصح الجعاده مانيش عارفه واش من بلاصه. انا بغيتوني نبدل نيفي، mais ça va و ça va jamais de la vie. انا مانيش متقبله نفسي هكا مدام. ويا اللي درتو عملية التجميل، ربي معاكم، والله غير ربي معاكم. Vite leuk, vite leuk, vite leuk. ماشي vite leuk, leuk مينار. Dat fins in, dat fins in. ولدي يسقسي على البصل، حنا كاع ناكلوا البصل مع الطعام. المهم ندور لكم نوري لكم الصحن العجيب اللي راح ندخل فيه بالراي بصحتي ونرقد، وغدوه نتلاقاو. صبروا دقيقه. شوفوا البنات، ها هو البنات، راكم تشوفوا، ها هو الطعام جاي يهبل في الطبسي تاع الطين. تقولوا ليش منين جبتيه؟ ما تسقسوش. المهم ها هو الطبسي تاع الطين، مغرفه تاع الحطب. تحياتي للامازيغ، تحياتنا لخاوتنا القبايل. غليت معاه البيض. ها هو الرايبه مدام. استناي استناي، تشوفي شوفي الطبسي تاع ياسين. افورو في السويد يا اختي، تحياتنا الافورو في السويد. هكا ها ياسين تاكل معايا الرايب. شوفوا البنات، شوفوا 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 شوفوا، يشهي يهبل. ما تقولوا لي ما نقول لكم، يهبل يا اختي بصحتي. ما عنديش الوقت باش ندير لكم الفيديو، نروح ناكل ومن بعد نتلاقاو. بقاو على خير وتصبحوا بخير، وغدوه ان شاء الله. قعد ياسين.